الاعلامي المشهور على التواصل الاجتماعي بلال حداد، ذاك اليوم كرموه وصعد على المنصة، والبنية الاعلامية عريفه الحفل كرمته وطت الهدية وقالت لك انزل شرف، فهناهم وما شنو، وقال لهم يابا اريد صوره ويا كريستيانو رونالدو. لعبها صح، ومن قاعد كريستيانو رونالدو وجورجينا زوجتي، واحنا لا ننزل بالمشاهير مالتنا. وشنو ذولي يسوون وين المشاهير؟ يونس يلعب معروف منو؟ عمي بس رحمه لوالديكم، اطوا يعني احترموا المشهور. شوف كريستيانو قلت المشهور، مع العلم اخذ التليفون من بلال حداد وصور وياه، والله العظيم. واللي شاف اللقطة يحكم جد احترام، مع العلم هو لا اعلامي كبير مثلا معروف على مستوى، ولا لاعب كرة قدم معروف على مستوى، مجرد ينشر على التيك توك ويصعد حسابه وما اعرف شنو، والتغى وكرموه والتغى بكريستيانو رونالدو واخذ سيلفي وياه، مو بس صوره، سيلفي كامل يعني فيديو. واحنا لا نسوي مباراة خيرية، ها وي اليوتيوبري وي التيك توكري. يا اخي خاطر الكعبة، شو وقت نتثقف وشو وقت توصلنا هاي الثقافة ما ندري.